عبوسي عبوسي طولي بالك. عبوسي. طولي بالك. عبوسي. طولي شو بالك عليك في؟ شوي. شو بك؟ لحظة صغيرة، ما أنا دغري بهروقي نتفاهم. بعرف انك دغري بتهار. ليكي ليكي، بدي أسألك شغلة. شو؟ في حدا غيري وغيرك بهالأوضة ها؟ معقول هالسؤال؟ اكيد ما في. عن جد؟ اكيد ما في، اكيد ما في. لك خلص. اكيد ما في، اكيد ما لك في. لحظة، لحظة. شو في؟ خليني اتاكد، طولي بالك، خليني اتاكد. شو بدك تتاكد؟ شوفي شوفيني تحت التخت في حدا. عن جد عم تسأل؟ بتشوفي انت، تاكدي. بدك هلا تطلع اذا في حدا تحت التخت؟ ايه طلي. يي؟ بدي اكون انا مرتاح، طلي. طيب. يا بولي. ما في. شو؟ ما في حدا تحت التخت. ما في؟ ما في. طيب. ما في، ما في. اقعدي. لك طيب، انت طيب، بعد طيب. بتتزقزق انت. لحظة، لحظة، انت لحظة. بتتزقزق. أنجو، انت لحظة. انت انت بتتزقزق. انجو انت انجو، هيك مفرعن علي. طولي انجو، شوفي لي، شوفي لي اذا في ورا الباب حدا. قومي. يي شو بك؟ اكيد ما في حدا. لك اكيد ما في حدا. شوفي لي ورا الباب. بدك هلا يعني قوم افتح الباب وشوف اذا في حدا؟ افتحي، هو هون فشخه ما راح ياخذ معك شيء. قومي قومي. طب ليه؟ قومي طلعي. يا عجلي. الله، شو بك اليوم؟ يا بي بس هيك. ها ها، ما في حدا تحت الباب. طيب، ما في. ما في حدا تحت الباب، ما في حدا تحت الباب، ما في حدا، ما في حدا، ما في حدا تحت الباب، ما في حدا، ما في حدا تحت الباب. أنا ما وين؟ في حدا تحت. طيب شو انجو، طيب لحظة، شوفي لي بالخزانة في لك حدا. شو بك اليوم؟ شو بك عم تطلعني من ال mood؟ بدي اتاكد بس، شوفي لي في يا حدا بالخزانة. الله، شو مين بده يكون في حدا بالخزانة؟ يعني معقول هلا في حدا كل الوقت مخبى بالخزانة؟ طيب بس الخزانة، طلي لي بالخزانة بس لحتى يطمن ما بالي بدي طل بس. بالخزانة. اذا بتريدي طلي. ما بدي. لك طلي please، ولو الله يوفقك، طلي بالخزانة، الله يوفقك. بدي الحقك اليوم، حلحقك لاخر فكرة، بدي اشوف شو بده يطلع منك. خلص الخزانة وبس. ها. خلص. ها الخزانة، ها في؟ لا ما في. نبش لك في، بقلب لك اياها على التخت. لكن هيدي اكيد ريحة جرايكة. العمى بقلبك عمي، العمى بقلبك عمي، قومي غسلي. توعدين انا واختي هدى انه نتغدى عندها. ايه. فهلا جيت لعندها، تاري هيئتها منا هون، راح تجيب الاولاد من المدرسة. ايه. فقلت انا بدي هيك بس كبايه مي، لانه تحمص زعيم لي من الصبح عم ببرم على الدواير. إيه؟ في ازعاج اذا شربنا كبايه مي من عندها؟ لا اهلا وسهلا فيك، تفضل. لا اذا فيها تقلي بلاها. لا ما فيها تقلي، خلص اعتبر البيت بيتك، ما مشكلة. كلك ذوق. عرفتني ادجار خيالها. ايه ايه هلا تذكرت، ايه طبعا تذكرت. ما في ازعاج؟ ابدا، لا ما في. كلك ذوق. شرف خيي. ميرسي. شرف، اهلين. السجين. ايه تفضل خيي. عن جد ما في ازعاج؟ لا ما في ازعاج، خلص اعتبر البيت بيتك، بس خليك هون شوي. إيه؟ لجيب لك انا كبايه. ميرسي. وهاي المي. ميرسي. حياتي. ايه حياتي، يلا لحظة. مين؟ مين؟ مدام، ايه مدام. حياتي هذا ادجار خيا لهدى. جارتكم. جارتنا. يلا جاي. حبيبي شو قصته هيدا؟ يا حياتي طب ما حرام. يا خيي ما في جيران، ما في نشف ريق وجاي بده يشرب كباية. ما في جيران الا نحن. العمى. سلطة الراهي. شو عم تعمل بمطبخي وببراد؟ زيق شوي. سكر سكر، شو عم تعمل؟ عم ناكلنا لقمة. شو عم تاكلنا لقمة؟ ولو بعدين مش طابخين شيء اليوم، ولو هيك نواشف. لأي مش طابخين؟ لأمتى لحقت تصفهم هالصفة كلها؟ ليش شحاد ومشارط أنت؟ قوم من هون، قوم من هون. عيب. شو؟ لك قوم، حاج تقلي عيب ما حدا. قوم قوم قوم، العمى شو بعمل فيه؟ قوم إذا بتريد. مصر؟ لك إيه مصر؟ لك ماني مصر. طيب أنا رح قوم. لك قوم على تقوم قيامتك، قوم بقى. كثير رح تزعل هدى. ها إن شاء الله عمرها ما ترجع. عني بقى أنت وهدى. اطلع من بيتي بقى. هدى. نعم. روح عني بقى.